السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين المتتبعات ديالي؟ لاباس عليكم؟ بخير، هانيين، كلشي مزيان. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد، ونبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم البنات، فيديو جديد. اول حاجة غادي نشكركم البنات، نشكركم كاملين من القلب. والله البنات الا كنشكركم من القلب البنات على التشجيع ديالكم البنات، على التعاليق الزوينة المحفزه. راه كنقراهم البنات كاملين، والله العظيم الا كنقراهم وكنفرح بزاف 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 كاملين بهم والله العظيم. الله يحفظكم والله يعطيكم ما كتمناو في خاطركم، والله يفرحكم يا ربي يا ربي يا ربي. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. وحتى الناس اللي داخلين جداد نتوما مرحبا بكم في القناة. راه قناتكم والله العظيم، بلا بكم راه ما كنسوى حتى شي حاجة. مرحبا بكم والف الف الف مرحبا. المهم اخواتاتي، هنا كيف كتشوفوا البنات درت الحوايج يتصبنوا. المهم بقيت ندور نقلب على الحوايج نجمع حتى الاخر، وخليت الحوايج اختي والله ما كملتهم. شوفوا اخواتاتي والله العظيم الا بقاو لي الحوايج. حاولت نحل الماكينة تاعي ما بغاش تحل ليا، حلفات لا تحلات. كندير ليها pause ونخليها واحد الدقيقة، كنقول دابا تحل دابا تحل، والو ما بغاتش. صافي خليتهم تما تنعاود تصبينه اخرى. المهم كانت الماكينة خاوية، ولكن هذوك ما عرفتش راه بعض المرات كتجي ديك التلافه. صافي معليش، غيبقاو تما ضروري غيتجمعوا وحدين. عندي راه دوره غنجمعهم والله العظيم، نقلبها في حوايج بنتي، نجيب عرام ديال الحوايج، حيت هي كتضل كتلبس وتحيد تلبس وتحيد. لا درتي دوره هكا تجمعيهم كلهم خصهم يتصبنوا. المهم البنات، دزت اختي خليت الحوايج كيتصبنوا. الرحمة ديال سيدي ربي البنات، والله العظيم الا الرحمة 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 ديال سيدي ربي هي هذيك الماكينة اوتوماتيك. ما كنتش البنات عاطيها القيمة، ما كنتش كنمسوقاش. عندي انا ديما كنقول كنفضل الماكينة العادية على الماكينة الاوتوماتيك، حيت كنقول هذيك كنتحكم فيها انا، كنرمي الحوايج كنحيدهم، شي حاجة كنحيدها بالزربه، شي حاجة، المهم انا اللي كنتحكم. ايوا صافي اختي ملي جربتها والله العظيم الا الرحمة ديال سيدي ربي كتصبن وتعصر وتشلل ودير كلشي. راه كنت البنات في العذاب الشديد والله العظيم. اصلا الماكينة هذيك العادية كتبغي شي سطاح ولا شي مراح ولا شي، فهمتوا، باش كتحركي على خاطرك، تخوي الماء على الجهد، يعني كيف ما بغيتي، يعني كتحركي مزيان. وزايدون ما كاين ما احسن من الاوتوماتيك البنات والله. ايوا الحمد لله، الحمد لله اختي على هاد النعمة اللي عطانا الله، والله يعطيهم الخير لهذوك اللي اخترعوها بعدا والله العظيم. المهم هنا كيف كتشوفوا البنات دزت العجينة ديالي، حيت ضروري كنبدا بالعجينه هي الاولى. لقيتها خمرات، شديتها قسمتها هكا، عطيتها واحد الوقت هكا باش ترتاح. هذا باش دزت كنكرص فيها البنات. انا راه ضروري اختي قلت لكم انايا لما عجنت الخبز وتهنيت منه وخليته يخمر. المهم هو الاول، الخبز هو الاول هذيك العجينة نسبقها هي الاولى في الشقة، عاد باش كنرتاح كتحيد عليا النص ديال الشغل. المهم هنايا صافي راه درت كرصتها هكا، غادي نغطي عليها ونخليها ترتاح باش تخمر. وديك الساعة نرجعوا اختي نكملوا معكم الشغل ديالنا اختي اللي ما كيساليش. ضروري اختي الشغل ما كيساليش. وهذا النهار البنات راه ما كاين لا رياضة لا حتى شي حاجة، ما خرجتش هذا النهار. الدعوة اختي مع صاحبتي راه مريضه مسكين، ضربها البرد، الله يشافيها يا ربي يا ربي، الله يشافيها ويشافي جميع المسلمين يا ربي امين، ويشافينا حتى حنا راه كاع الناس مساكن، كل واحد عنده حقه. المهم ضربها البرد شوية صافي ما خرجناش. المهم البنات هنايا كيف كتشوفوا الطواجن ديالي راه رديتو حتى هو. نتوما راه انا في الكوزينة كندير شوية من هنا شوية من هنا، وكنقاد اختي كنظم الوقت هنا اختي درت الطواجن بالدجاج وخيزو والسلاوي وبطاطا، درت لي شي حبات ديال الزيتون، ولكن كان غيديرها بيا البنات. شوفوا شنو جرى ليا. بغيت نقادو هكا فوق الفرن وبغيت نحركو، جاب الله البنات طاح ليا غير هنايا فوق، ما هزيتوش مزيان، غير هزيتو شوية بغيت نقادو وصافي، وخرج ليا هذاك الحديد ديالو. وعرفتو البنات والله العظيم عرفتو، راه كوك نتا سميتو غدا بالغدا هكا، وفي الوقت ديال الغدا والدراري المدرسة وداك الشيء حتى كيمشي لك داك الطاجين كله يتشتت، غيبقى فيك الحال. الحمد لله ملي طاح ليا غير تما ما تهرس ما حتى شي حاجة. ولكن المهم هنا كنوريكم هذا، كاينين هذوك اللي عندهم داك ال vis تما في ديك البلاصة اللي كنوريكم كيتزير، هذا لا ما عندوش vis، هذا ما كيتزير ما حتى شي حاجة، صافي ملي كيخرج صافي. حيت حيدت لي داك النهار البنات ديك الحديدة اللي كانت لاصقه فيه من التحت، ودوك واحد اللي شادين وداك الشيء، هذوك كانوا يشدوا الطاجين ما يطيحش، ولكن كانت تشتت داكشي مع صدا. صافي وحيدتو، حيدت ديك القزديره وتحيدوا دوك السلوكه، حيدتهم قطعتهم وحيدتهم. صافي يعني مبقاش صالح. جاب الله بعدا طاح ليا غير فوق الفرن وهكا تحل وهذا، اما كانوا غيبقاو بلا غدا والله العظيم. كو هزيتو نديه فوق الطابله والله تيمشي ما يبقى فيه والو، ما نلقى ما نجمع فيه. والمشكلة كيجي داك الوقت ديال 1:30 وداكشي وقت الغدا، وما بقاش الوقت باش توجدي شي حاجة اخرى، يعني غادي يمشيو ما مغديينش. المهم غادي نديبانيو اختي، غادي ياكلوا، ولكن اختي غيبقى فيك الحال والله تيبقى فيا الحال انايا. المهم الا كان عندكم شي طاجين بحال هذا ردوا معاه البال، ما تبقاوش تشدوا من دوك اليدين ديالو، يعني ديما شدوه من هكا، هزوه بشي حاجة باش ما يحرقكمش، وشدوه من الطاجين direct اختي. حتى بغى يتفرقع ديك الساعة يتقسم من الوسط ماشي مشكل، ما نقولوش راه حنايا اللي درنا la faute ما شديناش من بلاصتو. المهم اخواتاتي داك الروتين اختي بديتو معكم ما كملتوش. صبنت اختي عاود صبينه اخرى اختي. المهم تغدينا سالينا، النهار كله داز، ما بقيتش صورت معكم حتى شي حاجة البنات. داز هذاك النهار بحال هكاك صافي. صورت معكم غير شوية وما كملتش النهار. ايوا صافي اخواتاتي، الغد ليها البنات هنايا نتوما كتشوفوا بديت معكم من الصاله، قلت صافي غادي نصور صافي وملي هذا اللهم نحط لكم داكشي اللي صورت البارح ونزيد عليه، يعني ما غاديش نمسح داكشي اللي صورت، غادي نكمل عليه وصافي. المهم البنات قبلوا على اختكم، راه شوفوا راه كاين بعض المرات كتكوني فايقه بواحد كيجيك واحد الحماس، كتنوضي كتقولي غندير هادي ندير هادي ندير هادي، ما عرفتش كيتقلب داكشي كله والله العظيم. عاود صبنت البنات، درت ماكينة اخرى نشرتهم، تغدينا. المهم عطا الله ما يدار، ولكن صافي ما بقيتش صورت، يعني داكشي كلشي درتو غير كندفع وصافي، ما بقاش داك الحماس وهذا. وكنت معوله بعدا باش نتغدى وغادي نصور معكم الكوزينة، بغيت نجبد باباها صافي غنبدا فيها بشوية بشوية. شكرا بزاف خالتي مليكة، تحية لك من هنا للجزائر، تحية للناس الجزائر، وتحية للناس اللي كيتفرجوا فيا كاع كاملين خارج المغرب وداخل المغرب، شكرا لكم بزاف بزاف. خالتي مليكة قالت لي مسكينه الا بغيتي تخملي الكوزينة ما تجبديش كلشي دقه واحدة، بداي غير بشوية بشوية. المهم مرة البلاكار، مرة تحت ال potager، مرة الحيوطه، المهم حتى كان تكملي هذاك الشيء اللي غادي ندير، حيت ما قديتش نجبدها كاملة. ماشي ما بقيتش باغا نعطي داك الدرك وداك الجهد، حيت هداك الشيء كلشي كيرجع عليا. الانسان خصو يخدم بشوية عليه، اصلا راه الخدمة راه كتعيي، واخا نكون نجبد غير البلاكار ونجبد غير قنت بقنت راه كيعيي، ولكن داك الجهد كلشي وداك الحماق وداك الهبال اللي كنت كندير شوية شوية الحمد لله بديت كنفهم ديك الجهالة بارك عليها. المهم غادي نجبد ان شاء الله غير بشوية بشوية مع ولادي اليوم باش نجبد تحت ال potager ديك الروينه كلها، الطاسات، البانيوات، ها الروينه واحد شي سطوله كان فيهم الدقيق، ومهم كاع داكشي خصو يخوى، ونقص عاوتاني الا قدرت نقص شوية ونغسلهم ونشفهم ونحيدهم، باش مرة اخرى عاوتاني نجبد البلاكار، ومرة اخرى عاوتاني نحك داك ال potager. ايوا صافي، وديك البلاصة ديال الثلاجة وماكينه الصابون تجروا حتى هما يتحيدوا باش نقي داك القنيات داك الداخل. المهم ولكن البنات قلت لكم كنت معوله ساعة ما كتبش، صافي قلت صافي ماشي مشكل مرة اخرى. ايوا داكشي اللي كاين البنات هذا النهار هذا نطختي الشغل ديالي، ها نتوما كتشوفوا. خصني نوجد الغدا بالزربه حيت الدراري داخلين مع 2:30، بنتي داخله مع 2:30، ولدي غادي يجي مع 1:30، يعني داك الوقت ديال الزربه خصني نتغداو فيه بين 1:30 و2:30 خصو يكون الغدا، حيت البنات انا ما كنحملش داك الغدا المشتت ديال الا ما كنتش مزيره ما غاديش نرون الغدا، يعني خصو يتحط مجموع. واخا المهم كنحاول ندير واخا نتلاقاو هذاك نص ساعة بالزربه المهم الغدا خصو يتحط كامل مجموع، يكونوا مجموعين فوق الطابله. البنات والله العظيم هذا هو اهم حاجة، واخا نقدر، المهم ضروري خص داك الاجتماع فوق الطابله المهم البنات هنا كيف كتشوفوا جمعت الصاله، شطبت، دوزت مسحه على ديك الطبيله حتى هي جمعتها، دوزت الشطابه، بنتي حتى هي شوفوا الكتوبه ديالها، الحوايج ديالها، راه ما كاينش شي حاجة كنجمعها الا الكتوبه ديال بنتي والحوايج ديالها، الروينه ديالها بوحدها، ما كاينش شي حاجة اخرى كتشتت والله العظيم. المهم عرام ديال الحوايج وعرام ديال الكتوبه مشتتين، نغوت الثانية كنفيق في الصباح كنلقاهم عاوتاني نفس داك الشيء نيت هو نيت. ايوا صافي البنات ما عندنا ما نديرو. الناس كيكبروا كيديروا عقلهم، هادي كتكبر وكترون. كانت في الصغرى البنات ما نقولش لكم، عرفتوا كيفاش كانت. الحوايج ديالها ملي كنبدل ليها الحوايج ديالها كتشدهم موسخين وطويهم. قالت لك علاش يتلاحوا هكا في الارض ولا يمشيو يتلاحوا في شي قنت، غادي يتطواو ويتجمعوا الحوايج الموسخين. الحاجة ديالها ما طيحش في الارض تجمعها، ما كاينش ديالها ما طيحش في الارض، اي حاجة ديالها تجمع. الالعاب ديالها كتجمعهم بوحدها راسها، ما كنتش زعما كنغوت عليها ولا شي حاجة، بوحدها ملي يلا غادا يلا كتمشى يلا كتلعب هكا وداكشي كتجمع الحاجة ديالها كلشي كتعرفها. دابا لا غادا وكتشتت. دابا الحوايج ديالها كنجمعهم، كنغوت بعض المرات كنقول لها شوفي الحاجة اللي لقيتها في الارض غنلوحها في الزبل، كنخلعها زعما راه غادي تجمع والو. دابا راه كنهضر معاكم، راه صورت معكم البنات، جمعت كلشي، جمعت الكتوبه، جمعت كلشي. دابا كنهضر معكم راه تغدينا وبدلات الكتوبه ديالها، لاحتهم دابا فوق الطابله وخرجات. راه واخا نغوت ونهضر حتى نعيا، ولكن داكشي اللي كديرو هو نيت مرونة ومشتته. اي والله يهديهم، ما عندنا ما نديرو اختي، خليها حتى كان تفيق حتى كان تقد راسها لراسها. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات، غسلت اختي المعينات، فركتهم مزيان، دوزت الشطابه قلت لكم، حيت عليا المعن حتى هما. المهم فركت هاد لافابو مزيان، حيت اكثرية هي اللي كتغسل المعن، كنخليهم ليها بالعاني، كنخلي ليها حقها من المعن. صافي. وهذا ضروري هاد لافابو مرة كتغسلهم نيت بالمعقول، بعض المرات كدوزهم ديك التدويزه وكتخلي لافابو مرون ما كدوزش عليه حتى هو. المهم ضروري كندير ليه ديك الرشه ديال جافيل، دايرة داك جافيل في هذيك القرعة ديال اجاكس كنرش بيه، حيت البنات هنايا راه لا ميكتي واحد شوية كتلقاي الغموليه، ضروري خص جافيل. المهم هنايا كيف كتشوفوا، هنا دزت البنات. شنو غادي ندير؟ غادي ندير اختي هذا، غادي ندير هنايا درت سميتو البصله والفلفله ومطيشه، فلفله حمراء، فلفله خضراء، مطيشه، البصله. صافي هنايا راه كندير ليهم العطريه ديالهم كاملة، الخرقوم، البزار، شوية السكنجبير، شوية ديال الكمون، شوية ديال الزيت مليحة. وهنايا كندردر عليها واحد شوية السكر باش كتعسل ليا ديك سميتو، كتجي زوينة، غير واحد شوية السكر. هنا البنات راه درت الربيع في الماء، حيت كان جامد داكشي علاش درتو في الماء باش يتحل. صافي البنات ملي كندير داكشي كله كنزيد غير شوية د الماء، هذا القياس اللي درت فيه دابا الربيع. صافي وغادي نسد على الكوكوط ديالنا وغادي نخليها طيب. والقرفه البنات ضروري القرفه كتجي زوينة، وداكشي كيجي معسل، واحد الدغميره كتكون فيه زوينة. المهم داكشي كيجي واعر مقلي وزوين. هنا نسيت الثومه البنات، عاد باش زدت واحد جوج ريوس ديال الثومه هكا حكيتهم في الحكاكه. ايوا صافي هادشي اللي كاين اخواتاتي. المهم اختي بغا ندير واحد الغدا ديال الزربه ولكن زوين، كنموت على هذا الغدا بحال هذا والله، ساهل وبنين. المهم دابا كان راجلي دار ليا التليفون قال لي واش رديتي الغدا ولا مازال؟ قلت ليه لا راه يلاه غنرد الغدا، كنت باغا ندير البنات غير كان المهم كنفكر قلت غندير الدجاج وهكا بالزربه وصافي، مرقه. ايوا صافي المهم قال لي راه غادي نجيب السردين، قلت ليه واجيب وانا راه كنتسناك. صافي البنات جاب لي السردين هذا، يلاه شدو من عند مول الحوت. صافي وغادي نديرو هكا في سميتو هكا في الفران عادي كيف ديما كندير ليه. المهم درت هاد المقله عمرتها مزيان، غندردر عليها شوية ديال الملحة. صافي ملي غادي نكمل الخبز غادي نبدا نطيب، غادي نرمي الحوت كيطيب بالزربه البنات، غير نكمل الخبز وغادي نخشي هاد المقله هادي بالزربه كطيب في الفران. صافي هنا نتوما البنات راه بديت كنطيب في الخبز. هاد الحوت بنتي اللي ما غتاكلوش، اما انا كناكلو عزيز عليا، راجلي كياكلو، ولدي حتى هو ولا كياكلو مزيان الحمد لله. كان واحد الوقت غير كنقب فيه، دابا لا ولا كياكلو مزيان، اللي هو الحمد لله. زوينة البنات السردين والله العظيم، انا راه عزيز عليا السردين، كنموت على السردين والله العظيم، احسن ليا من كلشي داك الحوت الاخر. ماشي ما كنحملش الحوت الاخر، لا السردين زوين بزاف كيعجبني. هو صافي البنات هذا هو الفيديو ديالنا هذا النهار هذا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. وغدانا هو هذا، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ما تنساوش لي اخواتاتي ال like وتعليق زوين محفز، مشاهده كاملة، الله يحفظكم والله يجازيكم بخير، وال partage للقناة جزاكم الله خيرا. ونقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله، الى اللقاء.